لك ليه تركتيني وحدي؟ ليه؟ خلاص كل الظروف ضدها. هذا أفضل شيء قدرنا نوصل له، وما عندها غير حل واحد. أنت لازم تقتنعي، لازم توقعي. هل رح تتنازل وتخسر كل شيء؟ أنت مصدقني أو لا؟ حضري حالك، ما جيتك على بيروت قرب. أنت شو عم تعملي هون؟ بتعرف منيح وشايفتني ليش أنا هون، شو جاي أساوي. 5:30. جاي تاكل الأخضر اليابس. طيلة شهر رمضان الكريم 10:30 المساء على MTV.